السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا فيديو هادي ان شاء الله غادي نخدمو ليكزارسيس 3. اكزارسيس بسيط بزاف. التمرين كيقول Yassir cherche la présence d'eau dans une carotte, une pomme, du fromage, des céréales, du pain et du pain grillé. قال لك ياسير كيقلب لينا على الوجود ديال المياه في مجموعة من المكونات من بينها اون كاروت الجزر، اون بوم تفاح، دو فروماج انا سميتو راه باين، دي سيريال الحبوب بحال مثلا العدس الفول الى اخره، دو بان الخبز اي دو بان غريي الخبز المحمص كيف ما غتشوفوا في التصوير. La première question dit quelle substance doit-on déposer sur chacun de ces aliments؟ شنو هي المادة اللي خاصنا نوضعوها في كل واحد من هاد المكونات هادو باش نكشفوا على وجود المياه؟ Quelle substance doit-on déposer sur chacun de ces aliments؟ شنو هي المادة اللي خاصنا نوضعوها في كل واحد من هاد الأغذية هادو؟ مفهوم السؤال؟ وكيف ما كنقول ديما ديروا بوز للفيديو وخرجوا التمرين وتبعوا في التصحيح من بعد. ندخلوا للتصحيح دابا. La réponse de la première question هي la substance qu'on doit déposer sur chacun de ces aliments est appelée sulfate de cuivre anhydre. Sulfate de cuivre anhydre. عندك شي واحد يدير سولفات دو كويفر إدغاتي، كنخدمو ديما بانيدغ. علاش؟ حيتاش الانيدغ اللون ديالها كيكون هي عبارة على بودغ بلونش، اللون ديالها بلونش ياك. هاد لا سوبستانس هادي فاش كيكون الماء كيولي لونها زرق، اما الا خدمنا بها زرقاء اصلا الا ما كانش الماء باش نعرفوا الماء ما كاينش، يعني ديما كنخدموا بها يعني سولفات دو كويفر انيدغ ما فيهاش الماء. هذا هو الجواب ديال السؤال الاول. La deuxième question, que se passe-t-il si on dépose cette substance de chacun de ces aliments؟ Que se passe-t-il؟ شنو غيطرا الا وضعنا هاد لا سوبستانس هادي، هاد الماده هادي اللي هي لو سولفات دو كويفر انيدغ في كل ماده؟ شنو غيطرا الا وضعناها في هذوك المواد؟ شنو غادي يطرا الا وضعنا هاد سولفات دو كويفر في الكاروت ولا في بوم في هذوك المواد كلهم؟ شنو غادي يطرا؟ هذا هو السؤال. الجواب ديال هاد السؤال هذا كاينين دو زيبوتيز، جوج الفرضيات. حنا شنو الخدمه ديالنا؟ اون ديبوز اون بوز لا سوبستانس de chacun de ces aliments. Alors, on dépose la substance sur chacun de ces aliments. كنشدو هذيك المادة وكنوضعوها في هذوك المكونات. La première hypothèse. Si la substance reste blanche, on dit que l'aliment ne contient pas de l'eau. إلا هذيك المادة بقات بيضاء، هي أصلا كتكون بيضاء، وإلا بقات بيضاء راه الماء راه ما كاينش. La deuxième hypothèse, si la substance devient bleue, on dit que l'aliment contient de l'eau. هذاك سولفات دو كويفر إلا ولا زرق كنقولوا بأن هذاك الغذاء راه فيه الماء. تمرين بسيط يعني سهل لواحد الدرجة كبيرة بزاف. نتمنى تكونوا فهمتوه، ونتلاقاو ان شاء الله في اخر تمرين اللي هو ليكزارسيس 4 ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.